عندنا تقاطع المستقيم مع المحورين في مستوى الإحداثيات. لما نقول المحورين يعني المحور السيني الأفقي والمحور الصادي العمودي. هسه عندي المقطع السيني شنو؟ هو قيمة إكس من تقاطع المستقيم مع محور السينات. شلون اطلع قيمة اكس من تقاطع المستقيم مع محور السينات؟ اجعل معادلة المستقيم وذلك بالتعويض عن قيمة واي تساوي صفر. بمعادلة المستقيم اعوض واي صفر واطلع قيمة اكس. هاي تمثل المقطع السيني بالنسبة للمستقيم. زين، نقطة التقاطع المستقيم مع محور السينات بهاي الحالة ايش تساوي؟ تساوي سين الضلع وواي معوض به صفر. إذا نقطة التقاطع مع محور السينات هي النقطة اكس وصفر. هسه عندي المقطع الصادي. المقطع الصادي هو قيمة واي من تقاطع المستقيم مالتي مع محور الصادات. شلون؟ وذلك بالتعويض عن قيمة اكس بصفر. معادلة المستقيم اعوض عن قيمة اكس بصفر، ايش قد تطلع قيمة واي؟ هي تمثل المقطع الصادي. زين، عندي نقطة التقاطع مال المستقيم مع محور الصادات شنو؟ أنا فرضت اكس صفر وقيمة واي اللي طلعت عندي هاي النقطة صفر واي هي نقطة تقاطع المستقيم مع محور الصادات. الملاحظة اللي عندي هنا مو شرط يصير عندي بالسؤال مقطع سيني ومقطع صادي، مو شرط. احتمال اكو مقطع سيني ماكو مقطع صادي، اكو احتمال مقطع صادي موجود ماكو مقطع سيني، واكو احتمال مقطع سيني ومقطع صادي موجودان. اذا هسه راح ناخذ عندنا مثال موجود بالكتاب، مثال موجود بالكتاب على المقطع السيني والمقطع الصادي. قال لانه المثال موجود واحنا وقتنا قليل راح نحل ايجاد المقطع السيني والمقطع الصادي من تمارين تاكد من فهمك. هاي اللي مطلوبه عندنا، مطلوبه بالامتحان الوزاري. اذا تمارين تاكد من فهمك، تاكد من فهمك. اذا انت تفتهم طبعا صفحه 12 جد المقطع السيني والمقطع الصادي لكل مما يأتي. السؤال السابع طبعا ذنيك الأسئلة من 1 إلى 6 تتعلق بميل المستقيم. السابع 3x زائد 6y يساوي 18. من هذا السؤال أريد أطلع المقطع السيني والمقطع الصادي. هسه هنا راح نحل هنا. انتبه بابا، اسوي المقطع السيني واحد والمقطع الصادي واحد. المقطع السيني، شلون اطلع المقطع السيني؟ هاي المعادله مالتي 3x زائد 6y يساوي 18. بالمقطع السيني نفرض y يساوي 0.
هسه عندما واي يساوي صفر، عندما واي يساوي صفر، هاي المعادلة بابا 3 اكس زائد بدل واي صفر يعني 6 في صفر يساوي 18. 6 في صفر صفر تروح، يبقى لي 3 اكس يساوي 18. 3 اكس يساوي 18 معادلة لما نريد قيمة اكس اقسم عليه 3. احسنت. 3 اكس على 3 يساوي 18 على 3. هسه منا اكس ايش قد يساوي بابا؟ 6. 18 على 3 6. اكس يساوي 6. اكس يساوي 6 هو يمثل المقطع السيني. اكس يساوي 6 يمثل المقطع السيني. المقطع السيني. هسه ما هو يريد بس المقطع السيني والصادي. أنا أضيف لكم قلت هنا نقطة التقاطع مع محور السيناء. السين ايش قد؟ 6 والصاد ايش قد؟ 0. إذا النقطة 6 و0. أحسنت. 6 و0 شنو هي؟ نقطة التقاطع مع محور السيناء. شو اسمك بابا؟ ايه؟ حسين؟ احسنت. نجي هسه نريد نطلع المقطع الصادي. تقدر تطلع المقطع الصادي؟ حسوني. ما استاذي. تقدر؟ ليش لا؟ عفيف. يلا. 3 في 0. قوم تقدر؟ ليش لا؟ هسه شو نسوي؟ نكتب المعادلة واكتب عن صاد أحسن. احكي لهم. قول 3 في 0 اكس زائد 3 اكس زائد 6 واي يساوي 18. اي نقول 3 في 0 زائد اكس 0 6 واي يساوي 18. 3 في 0 0. نقول 6 واي يساوي 18 قسم على 6. لا خطوة ثانية، خطوة بعد. امسحها. ايه يلا هاي عندنا 6 واي 6 واي على 6 يساوي 18 على 6. اكتب 6 واي احسنت. 18 على 6 واي على 6 يساوي 18 على 6. شوف علي ال6 واي كلها تتقسم على 6 مو بس ال6 كلها. الحد كله يتقسم على 6. جر الخط هذا. يطلع 3 استاذ. يا هو يطلع 3. 18 على 6. 18 على 6 يطلع 3. واي تساوي 3. واي يساوي 3. استاذ نكتب النقطة اقول لك هسه شنو الواي يساوي 3 شنو هذا؟ استاذ واي يساوي 3 تعال هنا اكتب. واي يساوي 3 شو يمثل؟ واي يساوي 3 اكتب واي يساوي 3 ما تسبع. شو يمثل هذا؟ محور الصادات هو المقطع الصادي. لا استاذ المقطع الصادي. المقطع الصادي. اكتب المقطع الصادي. المقطع الصادي. احسن. هسه نقطة التقاطع مع محور الصادات 0 و3. اكتب 0 و3. 0 فارزة 3. هنا اكتبها 0 و3. نقطة التقاطع مع محور الصادات. نقطة التقاطع مع محور الصادات. أحسنت. أحسنت. حسين فاضل؟ وين زين؟ وين زين؟ حسين. هسه هذا المثال الأول من التمارين. نجي ناخذ السؤال الآخر 16. اكس يساوي 4.
اكس يساوي 4. ايضا المقطع السيني، هنا المقطع الصادي. انتبه عليه يا بابا، شوف هنا اكس يساوي ايش قال؟ 4. هاي معادلة مستقيم اكس يساوي 4. معادلة المستقيم اكس يساوي 4. شوف بس على سبيل المثال، هاي المحورين المتعامدين 1 2 3 4، هاي الأربعة. هذا المستقيم اكس يساوي، رسمنا هيك مستقيم، هذا المستقيم موازي لمحور الصادات. هذا ما بي تقاطع مع محور الصادات، ما بي يعني ما يقطع، ما إذا مقطع صادي. هذا المستقيم ما إذا مقطع صادي ويا هذا، بس يقطع المحور السيني منا، هذا منا اللي جاي جديد 4. إذا اكس يساوي 4 هو نفسه المقطع السيني. اكس يساوي 4 هو نفس المقطع السيني. نقطة التقاطع مع محور السينات. شوف هذا المستقيم وين يقطع محور السينات؟ بهاي النقطة. هاي النقطة الإحداث السيني مالها ايش قد الإحداث السيني؟ هاي النقطة الإحداث السيني مالها ايش قد؟ 4. والصادي بابا هذا أي نقطة على محور السينات الإحداث الصادي مالها يساوي 0. أي نقطة على محور السينات الإحداث الصادي مالها ايش قد؟ 0. احنا قلنا شلون نطلع نقطة التقاطع؟ وتكون نقطة التقاطع مع محور السينات هي قيمة اكس وصاد ايش قد؟ 0. قيمة اكس انا ايش قد عندي هنا؟ 4. وصاد ايش قد؟ 0. إذا النقطة التقاطع مع محور السينات هي 4 و0. إذا عندي هنا 4 و0 نقطة التقاطع مع محور السينات. نجي هذا المستقيم نهائيا ما يقطع محور الصادات. هذا واي فتحة، واي فتحة. هذا المستقيم نهائيا ما يقطع محور الصادات. إذا المقطع الصادي شقول؟ لا يوجد مقطع صادي. نقطة التقاطع مع محور الصادات، هذا المستقيم يمر محور الصادات، هذا المستقيم يمر بمحور الصادات. حسين شلون يمر؟ ما يمر. هذا المستقيم يوازي محور الصادات، يوازي محور الصادات، ما يمر بمحور الصادات. إذا ماكو نقطة تقاطع مع محور الصادات. هذا المستقيم يوازي، اللي يمر يقطعه. هسه هذا المستقيم يوازي ما يلتقي به ولا نقطة. هسه هنا لا يوجد مقطع صادي، لا توجد نقطة تقاطع مع محور الصادات. هسه عندي سؤال اخذنا عليه بمقطع سيني ومقطع صادي ونقطة تقاطع مع محور
محور السينات ونقطة تقاطع مع محور الصادات. هذا أخذنا بمقطع سين ونقطة تقاطع مع السينات، لا مقطع صادي ولا نقطة تقاطع مع محور الصادات. هسه نجي السؤال رقم 17. ثلاثة واي يساوي سالب 6. 3 واي يساوي سالب 6. هذا المستقيم ما جاهز، هذا المستقيم ما جاهز. هسه 3 واي يساوي سالب 6، أقسم الطرفين على شيء؟ على صفر. ما يصير التقسيم على صفر. نقسم الطرفين على 3. 3 واي على 3 يساوي سالب 6 على 3. واي يساوي سالب 6 على 3 سالب 2. هذا المستقيم اللي عندي. هسه اريد المقطع السيني والمقطع الصادي. المقطع السيني، شوف هذا المستقيم واي يساوي سالب 2. واي يساوي سالب 2. لو اريد ارسمه مثل ما رسمت المستقيم اللي قبله هذا. شوف هذا بابا، واي يساوي سالب 2. هذا السيني اكس فتحه، الصادي واي فتحه. سالب 2 على الصادي هاي سالب 1 سالب 2. المستقيم واي يساوي سالب 2. هذا المستقيم واي يساوي سالب 2. لو ننتبه لهذا المستقيم بابا، هذا المستقيم مالتنا يوازي محور سينات. يقطع محور سينات؟ ما يقطع محور السينات بابا. هذا المستقيم مالنا حسين، انت خوش مالك بابا. هذا المستقيم مالنا وهذا محور السينات ما يقطع. انت تقول يقطع، ما يقطع. هذا المستقيم مالنا يوازي مستقيم، يقطع مستقيم بنقطة واحدة. مستقيم يوازي مستقيم ما يمر به ولا نقطة. هذا معناه هذا المستقيم واي يساوي سالب 2 يوازي محور السينات، ما يقطع محور السينات. إذا مقطع سيني ما موجود، لا يوجد مقطع سيني. ماكو مقطع سيني. هذا المستقيم يمر بالسيني ما يمر بالسيني. لا يوجد مقطع سيني وماكو نقطة تقاطع مع محور السينات. لا توجد نقطة تقاطع مع محور السينات. أريدك تنتبه بابا، هو بالسؤال ما رايدها بابا. جد المقطع السيني والمقطع الصادي، أنا هاي من عند ضفناها احنا. أعلمك شنو نقطة التقاطع. واضح؟ بالسؤال بالامتحان انت لا تحلها، لا تكتبها، اكتب بس المطلوب من عندك، لا تزيد اي شيء. المطلوب من عندك نفسه تكتبه. بس احنا هنا انا ضفت لهذا السؤال نقاط التقاطع مع المحورين، وهذا السؤال نقطة التقاطع مع السينات. نجي هنا مع الصادات. واي ايش يساوي هو؟ واي يساوي سالب 2. شوف هو المستقيم واي يساوي سالب 2 هو نفسه
واي يساوي -2 هو نفس المقطع الصادي. شلون هنا اكس يساوي 4 هو نفس المقطع السيني، هنا واي يساوي -2 هو المقطع الصادي. نقطة التقاطع مع المحور الصادي اكس صفر. نقطة التقاطع مع محور الصادات صفر وسالب 2. احسنت. يلا.